बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अर्ज़ वतन अर्ज़ पाकिस्तान का नज़राना अक़ीदत बहुज़ूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد المناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن نزر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مزر بن نزار بن معاد بن ندنان بن عود بن هميسة بن سلامان بن عوس بن بوس بن قموال بن نبي بن عوام بن ناشد بن حذاء بن بلداس بن يضلاف بن طابخ بن جاحم بن ناحش بن ماخي بن عيفي بن نبقر بن عبيد بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن يثربي بن يحزن بن يلحن بن إرعوى بن ذي شاء بن عيسى بن قناد بن نهام بن مقصور بن ناحث بن زارح بن سمين بن مزعب بن عوز بن عرام بن قيدان بن إسماعيل عليه السلام بن إبراهيم عليه السلام بن نذر بن نحور بن صاروغ بن نرغوى بن فالغ بن عابر بن نارف خشاع بن سام بن نوح عليه الصلاة والسلام بن لامك بن متشالخ بن إدريس عليه السلام بن يارد بن مهلاي بن قينان بن نانوش بن شيث عليه السلام بن ندم عليه السلام بن ندم عليه السلام بن ندم عليه السلام شجر سيدنا خاتم النبيين. अर्ज़ वतन अर्ज़ पाकिस्तान, please subscribe, like, share and comment. अर्ज़ वतन अर्ज़ पाकिस्तान. Thank you.